أشهد أن لا إله إلا الله، الله الوهاب الجواد، يهب الرزق ويجود به بفضله وكرمه، ومن ذلك ما يفتحه الله على عبده من خواطر صالحة وخواطر نافعة وعلم وهداية وتوفيق واستجابة دعاء. كل هذا وغيره من الرزق الذي منحه لكثير من الناس. الله الوهاب الجواد، أعطى ومنع، وخفض ورفع، ووصل وقطع، بيده الخير، إنه على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.